من الخلط في الأمور إنك أنت لما تقول يا رب ما تأخذ بأي سبب ولا تعمل أي سبب، لا يا حبيبي، هذا من ضعف اليقين بالله سبحانه وتعالى. شوف في قصة مريم، مريم تجلس عند جذع النخلة، يقول لها الله سبحانه وتعالى وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا. بالله عليكم أليس الله قادر أن ينزل هذا الرطب؟ لا. نتعلم من مريم عليها السلام قضية الأخذ بالأسباب. يعني لما تأخذ بالأسباب ترى هي شيء، لكن لما ترفع يدك لرب العالمين الأسباب هذه أنساها. ألم تر أن الله قال لمريم وهزي إليك الجذع يساقط الرطب ولو شاء لأحنى الجذع من غير هزه إليها ولكن لكل شيء له سبب.